اهلا بيكم. معانا صمايل من سوهاج، مش كده؟ بالظبط. عاملين لك عمليه للشخير، ودلوقتي احنا هنشيل لك الدعامه. تمام. وبعدين ناخد منك بقى كلمتين كده، اخبارك ايه؟ ايوه، شوف الدعامه طالعه سهله خالص ازاي. بص، بس كده. الناحيه التانيه برضو. ايوه، سهله خالص. ايوه، جميل جدا. ثانيه واحده. نضف بقى مناخيرك كده بالمنديل اللي معاك، وقول لي النفس اخباره ايه. اهم حاجه عندي ان نفس اخباره ايه. يلا. طمني. لا، احسن كتير من اللي يا صراحه. راجل، احسن طبعا. خد نفس تاني. ايوه كده. لا، احسن من اللي كتير. خلص لنا الهواء اللي في الاوضه، مفيش لا، مشكله. تمام كده يا دكتور. حلو كده. تمام، يلا، الله الحمد ينور. لله على سلامتك. الله يسلمك يا الحمد لله على دكتور. السلامه، الله الحمد لله على يسلمك. السلامه.